السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو بالنسبة للناس اللي موصيين على المحل التجاري للكراء. كاين هذا المحل التجاري، صراحة موقع ديالو زوين بزاف، الثمن ديالو حتى هو زوين بزاف بالنسبة للناس اللي غيديروا فيه المشروع ديالهم. كما كتشوفوا جا هذا la cave ديالو لتحت، كما كتشوفوا فيه هاد la cave كبير تبارك الله. غادي نصوركم كلشي. هذه غير تحت الدروج، هذه واحد الخزينة بغيتي دير فيها ال bagage، لا بغيتي تعمل فيها السلعة، لا بغيتي تعمل فيها اي حاجة. المهم هذه واحد الخزينة. كذلك هذه دوش وحمام عزكم الله، كما كتشوفوا ها هي تواليت عزكم الله. كما كتشوفوا معايا كبيرة والزليج ديالها زوين بزاف ومازال جديدة، مازال يلا تصلحات. الباب ديالها ديال الالومنيو. كذلك هذه يعني تبارك الله مساحة ديالها كبيرة، هي جات غير تحت الدروج، مضويه ومهويه، فيها الضو ديالها الماء ديالها كما كتشوفوا. كذلك هنا هذا هو، هذه هي الخزينة اللي قلت لكم كطلع عليها التهويه. هنا هذه هي الخزينة اللي تحت la cave، يعني ممكن ديروا فيها اي مشروع بغيتو، مثلا الاطفال اولا تنزلوا فيها السلعة، اولا مثلا ديروا فيها اي حاجة. يعني مثلا الا كانت هنا شي قهيوه هكا تقدر تعمل ال clima، ضروري خص ال clima. واخا هو الصراحة المحل بارد يعني زوين بزاف. هنا ما شعلتش الضوء على داكشي، جات التصوير ناقص شوية. كما كتشوفوا هنا عاوتاني ها هي الطلعة ديال الدروج، المحل التجاري عاوتاني اللي جا على الواجهة على الشارع كبير. انا غادي نوريكم هنا هوت باش نطفي الضوء. كما كتشوفوا plafond ديالها رائع جدا، داكشي جا simple، كلشي مصبوغ من كلشي مراقل فيها، جات زوينة بزاف. بالنسبة للناس اللي موصيني انا غادي ن partager معاكم، حيت بزاف الناس اللي موصيني على بحال هاد المحلات هادو، انا كنسى الاسماء ديالهم، على داكشي غادي ن partager معاكم ان شاء الله في story وفي الموقع ديالي اللي كن partager معاكم دائما. هنا كما كتشوفوا السيدة دايرة فيه هنا الملابس، ودايره فيه المعينات، دايرة فيه اي حاجة. يعني الصراحة الله يعني شي حاجة اللي زوينة بزاف، ولكن خصوصا الا عملتوا فيه شي حاجة للماكله راكونوا على يقين بانه المشروع ناجح 100%. هذا الشارع كبير اللي كيهبط حتى الشارع كبير ديال طريق تطوان. وكنتمنى يعجبكم الفيديو والمزيد من المعلومات على التليفون.